واخيرا المؤتمر بتاع سوني اتعمل، يعني المره دي مش اي ايفنت، ده مجرد حلقه ستيت اوف بلاي بسيطه جدا. هو ايه السبب اللي خلوا يعملوا حلقه زي دي بدل مؤتمر كبير يعلنوا فيه على معظم المشاريع التقيله؟ يعني مثلا لعبه جوست توشيما 2 او لعبه فينوم او بلاي ستيشن 5 برو. قبل ما نسال اي اسئله والسؤال اللي انت يخصك فيه، ليه المؤتمر ده سوني ما طلعتش فيه المؤتمرات الاساسيه او المشاريع الاساسيه؟ في الفيديو ده هرد عليك يعني في الاول. يعني قبل ما نبدا اي حاجه تعال اقولك على 14 لعبه سوني اعلنت عليها في الايفنت. تعال اقولك بقى على اول لعبه في الايفنت، لعبه اسمها كونكورد، لعبه اونلاين من استوديو اوف وور. وبالمناسبه الاستوديو ده جديد من سوني، والتاني مرة يستعرضوا فيها اللعبة. المرة اللي فاتت كان مدتين عرض عادي، والمرة دي عرض مطول شوية مدة 10 دقايق الجيم بلاي. فكرة اللعبة تصويب من الشخص الأول شبه اوفر واتش. فكرة اللعبة 5 ضد 5 وكل شخصية ليها قدرة معينة. يعني في حاجة خلتني اتشد الانتباه شوية، الشخصيات اللعبة مش مهتمين جدا بالاهتمام، يعني مفيش حاجة جامدة قوي عشان اركز مع الشخصيات، يعني دي نتيجة مبشرة. وكمان الالعاب دي مش برشحها قوي بسبب في العاب كتيرة جدا ظهرت منها شبهها، ده كفاية علينا اوفر واتش. وكمان الالعاب اللي بتطلع حاليا شبه دي بتاخد ترند فتره وبتموت بعد كده. واللعبه دي في بيتا مفتوحه للجميع لشهر 7 اللي جاي، واللعبه هتنزل على بلاي 5 والبي سي. لو انت معايا لغايه دلوقتي في الفيديو لايك وفولو واشتراك عشان نوصل ل 1000 مشترك. ومن هنا الخبر اللي فعلا فرحني جدا، هي لعبة جاد اوف وور راجناروك هتنزل على البي سي. وطبعا اللعبة دي والجزء ده اللي هينزل على البي سي هتكسر حاجز السرعة في كل حاجة، في رماية كارت الشاشة وكل حاجة بتدخل في بالك. جزء جديد من سلسلة ناسي اسمها، يعني الجزء ده اسمه اوريجينز. هي لعبة شبه سيفتي فري بوت او حاجة شبه كده. عرض اللعبة كان شبه شوية دانستي ووريرز. اي حد جديد لسه يتفرج على اللعبة دي في الجيم بلاي هيعرف اسلوب اللعب من السلسلة. وبالمناسبة السلسلة دي نفس الستايل ونفس الجرافيك ونفس كل حاجة بقالها قرن للقرن، نفس ما هي. وبإذن الله وعنينا خير الإصدار الكامل هينزل في 2025. وتعالى بقى اقول لك على تالت لعبة حبيتها حرفيا واستغربتها، وانت كمان هتستغربني. اسمها انفينيتي نيكي، اسمها غريب شويه. فكره اللعبه دي هي تلبيس بنات، انت متخيل؟ والله ما بقرا يا جماعه، اللعبه كده تلبيس بنات، هي اللعبه كده. واصدمك اكتر، ده الجزء الخامس للجزء الانفينيتي نيكي دي. يعني المره دي بقى المطورين جات لهم اختراع جديد، الجزء المره دي هيحطوا فيه لعب المغامرات في جيم بلاي، يعني بدل تلبيس بس احنا اللي هنلبس في الحيطه. وايه مع عالم مفتوح، يا ده سيبك خالص من معنى الرجوله في فكره الالعاب زي دي. يعني لعبه زي دي فيها فكره جامده جدا وهتنفعك في الجيم بلاي، فيها افكار حلوه جدا ما خدتش في بيت الالعاب التانية. لعبه مغامرات لطيفه وبره المعتاد خالص، ونوعيه الالعاب دي متوجهه جدا للبنات، وده عدد بسيط جدا من الالعاب اللي بيلعبوا البنات، انت فاهم قصدي؟ وطبعا لو انت رجل صارم تخدش او تجرح رجولتك عشان لو انت هتستنى اللعبه زي دي، يعني اللعبه دي الجرافيك بتاعها خرافي. تعالى بندخل على اللعبه اللي بعد كده، اسمها بلد انتارا، لعبه مجانيه ار بي جي جايه على الجيل الجديد اللي هو بلاي ستيشن 5، ومفيش اي معلومات كامله للاسف، وجايه في 2025. في لعبتين نازلين على الفي ار اسمهم، اللعبه الاولى اسمها بيهيموس اليون الاول تنجرجن، او اتمنى اقول اسمها غلط صح ايا كانت. اللعبه الاولى بتتكلم على الحجور الوسطى، واللعبه الثانيه بتتكلم عن الغموض. واللعبه اللي بعد كده لعبه شبيهه جدا من اوفر واتش، بحيث ان لعبه اوفر واتش بقت منتشره قوي بالافكار بتاعتها. يعني المره دي من شركه مارفل، اسمها مارفل مايفل، مش فاهم. وطبعا ابرز الشخصيات في اللعبه هي لعبه سبايدر مان وفيلم. وفي شهر 7 باذن الله في بيتا مغلقه للبلاي ستيشن 5 بس. وانا مش هضيع وقتك ولا هطول الفيديو، وانا مش هتكلم في الالعاب دي تاني، لعبه شبه جدا اوفر واتش. في لعبة تانية اسمها ويرز مي، قبل كده اعلنوا على اللعبة زي دي بالجيم بلاي في مؤتمر السنة اللي فاتت، والمرة دي اعلنوا عليها تاني بالجيم بلاي، يعني الجيم بلاي المرة دي كان مش كويس. وطبعا شفنا بعد كده اللعبة اللي بعد كده ريميك مفيش حد طلبه اصلا، واللعبة دي كنت اشتريها وما جبتهاش بقى، بعدها عملوا ريميك لعبة انتين دون ريميك. ده الاختلاف. تحدي اللقطة دي او الفيديو ده طلع فروقات من اللعبة الاولى من الريميك. انا عايز اعرف، هات لي لاعب في وجه الارض عايز لعبة زي دي ريميك؟ يعني مين طلع لي واحد كده بيحك جلده بيقول يا طلعني لعبة ريميك بسرعة، اما طلعوا لي لعبة زي دي؟ طبعا المهم، وطبعا 4 اشخاص اللي مهتمين جدا باللعبة زي دي، اللعبة هتنزل قريب في خسارة خريف ايا كان امتى بقى.
وهنا نبدأ المهم على لعبة الأهم. الدخلة كانت مش كويسة، يعني مهم بالنسبة لي اللعبة دي مش عارف أحطها في الحلاوة ولا في الوحش ولا إيه بالظبط. لعبة ساينال هيل 2. حاجة الوحيدة اللي حلوة بين اللعبة دي هو موعد إصدارها 2024 8 أكتوبر للسنة دي. غير كده كل حاجة زي الخرا، كل حاجة. كونامي عملت 10 دقايق جيم بلاي استعراض للعبة ومفيش حاجة حلوة. سوني طلعت لعبة معناها يعني ماشي حالك. اللعبة طلعت في العرض النهائي وحشة جدا. أنا عايز أعرف مين اللي صانع اللعبة. 6 أشخاص مثلا أو 4 أشخاص لسه بيتعلموا برمجة جديدة، بايثون طيب ولا اس بي بلس. أنا مش عارف أبدأ من أنيميشن ولا التصميم ولا حتى الجرافيك ولا حتى أتكلم على 3D ديزاين. أول ما اتحركت الشخصية شفت كوارث حرفيا. انا حسيت ان انا اول مره في حياتي العب لعبه او اشوف عرض لعبه. عشان نختم الحوار ده بسرعه، الشخصيه بتاعتها بتضرب الوحش بدل يطلع دم وحاجات واقعيه يطلع تراب. انت بتخبط في حيطه ولا بتعمل ايه يا حبيبي؟ وتعالى اقول لك بقى على مسك الختام بختام حلو جدا واللعبه ببصره للخير. لعبه استروبوت الجديده. لعبه استروبوت تستاهل كل كلام الحلو. في ناس طبعا هتعرضني للعبه زي دي تقول لي لعبه استروبوت مش لعبه واقعيه او اسلوبها مش لعبه توجه للاطفال اكتر. عشان اللعبة دي الجرافيك بتاعها طالع من قلب قوة الجهاز من جوه، عشان سوني بذات نفسها اللي صنعوها، من غير طبعا الجيم بلاي والتوجه الفني والالوان والجرافيك. وبالمناسبة اللعبة دي بتفضل ادعم دعم دراع الكنترولر بتاع بلاي ستيشن. وهنا وطبعا نوصل لاخر حلقتنا نتكلم طبعا عن الاخبار الاساسية هي بلاي ستيشن 5 برو. فين كمان لعبة جوست اوف تسوشيما 2 او لعبة فينوم. هقول لك بكل الاختصار والزتونة، عملت الحلقة دي او الايفنت زي ده عشان تشيل هم الطريق او ترفعش فوق سقف التوقعات. وما ننساش برضو في حاجة اسمها مؤتمر شو كيس اللي انا اتكلمت عليه قبل كده في فيديو. ده المؤتمر الاساسي اللي هيدفع عليه مبالغ سامسوني هتعمله. وطبعا في المؤتمر ده هيبان كل حاجة هي الالعاب والمشاريع اللي هتبقى في المستقبل، وكمان مع بلاي ستيشن 5 برو. وطبعا وصلنا لاخر حلقتنا. دوس لايك واشترك في الصحبه، وما تنسى وما تنساش تشترك في القناه عشان اتمنى ونوصل ل1000 مشترك.